مذكرات من الماضي. لقيتها النهاردة فاضية، ودي أول حاجة أكتبها من يومياتي. أنت مستقبل هتكون مستقبل ازاي؟ مذكراتك معايا. أنا اسمي محمد العزبي. على كده تعرف ايه عن مستقبلي؟ لا، مش الانترو ده، الانترو التاني. لا، مش ده انترو برا الاستوديو. قبل ما نبدأ كلامنا عن الحلقة، عايز انوه ان في جيف اواي هنتكلم عنه براحتنا في اخر الحلقة. في عالم موسيقى التترات والموسيقى التصويرية ما بيكونش جمال المزيكا الحاجة الوحيدة اللي بنحكم بيها على قوة العمل، لكن بيزيد معايير تانية زي انها تكون قدرت تترجم احداث المسلسل وبشكل يناسب الزمان والمكان اللي بتدور في الاحداث. يعني مش منطقي يكون مسلسل تاريخي مصري وتكون المزيكا بتاعته جاز او هيب هوب. وخلونا اقول لكم الحكاية من اولها. الحقيقة حلقة النهاردة ما كانش هيكون ده موضوعها، يمكن اتغير كمان اكتر من مرة. الموضوع كله كان صدفة لما شفت تعليق علي الراضي بيسألني عن رأيي في تتر مسلسل الفتوة، ولأني ما شفتش المسلسل كنت متخيل ان التتر هي الأغنية اللي فضلت ترند فترة على يوتيوب، فعملت سيرش عن التتر. وبصراحة كانت الموسيقى مفاجأة بالنسبة لي. وقتها رديت على التعليق وقلت انه غالبا هيسمع رأيي في التتر قريب. من شوية قلت ان لازم موسيقى التتر تعبر عن أحداث المسلسل والزمان والمكان، وعلشان كده تعالوا بشكل سريع نعرف ايه اللي بيتكلم عنه المسلسل علشان نقدر نحكم كويس على المزيكا. مسلسل الفتوة بتدور أحداثه في وقت مش محدد من القرن ال19، والمكان هو منطقة الجمالية في مصر القديمة، واللي بتميزه طبيعة تراثية إسلامية، وده بسبب وجود مسجد الحسين ومسجد الأزهر. وطبعا أحداث المسلسل بتتكلم عن الفتوات، يعني المزيكا لازم تقدم صراع بيعبر عن طبيعة الشخصيات. مؤلف الموسيقى شادي مؤنس، والموزع رفيق عدلي. وعلى فكرة مش معتاد يكون في موزع لمقطوعة موسيقية، عكس الأغاني اللي طبيعي يكون لها ملحن وموزع. لما بيكون التتر مزيكا بس، المؤلف الموسيقي غالبا بيكون هو الموزع. موسيقى التتر ممكن نقول عليها إنها من نوع التأليف الحر، وده نوع ما بيلتزمش بفورم معين، بس حاولت أقربها شوية واعتبرتها على فورم ABA علشان بس يساعدنا نتخيل خط سير المزيكا.
بتبدأ المزيكا بإنترو عبارة عن إيقاع ثابت بتقوله آلة النفخ النحاسية، وده بيصنع حالة ترقب. ومعاه مجموعة الآلات الوترية اللي بتقول مجموعة نغمات بتتعزف في نفس الوقت وتعتبر أرضية للتتر كله، وده لأنها مستمرة معانا تقريبا طول التراك. ومعاهم من نفس العيلة آلة الكونترباس اللي بتملى المساحة الغليظة من الصوت. كل دول بقى مع بعض دورهم يصنعوا الحالة اللي بيتقال فيها الابتهال. واللي بيدعي فيها المبتهل لربنا يمنحه القوة اللي يحمي بها الناس. والابتهال ده في مقام الحجاز، المقام اللي لوحده بعيدا عن الكلمات أو اللحن بيدي طابع ديني. وسط الابتهال بتبدأ الآلات الإيقاعية تظهر بإيقاع عربي اسمه ملفوف، بإفكت بيظهر الصوت الغليظ من الإيقاع، وبالتدريج يختفي التأثير ويرجع الصوت لحالته الطبيعية. الآلات الإيقاعية اللي اعتمد عليها الموزع من نوعية بنسميها فريم درام، والنوعية دي بتكون عبارة عن إطار دائري مشدود عليه طبقة من البلاستيك أو جلود الحيوانات أو الأسماك. وكان الاعتماد الأكبر على آلات الدف والبندير، والدفوف من الآلات العربية القديمة، وده بيخليها مناسبة للزمن اللي بتدور فيه أحداث المسلسل. الفكرة إيه؟ بتتكون من جملتين في مقام النهوان. الجملة الأولى بتغنيها مجموعة الوتريات، ومع إعادة الجملة تظهر مجموعة تانية من الوتريات تقول لحن سريع يظهر المزيكا كأنها صراع بين المجموعتين. وتيجي بعدها الجملة التانية بإيقاع أبسط وأبطأ من الملفوف، وده بيصنع نوع من الكونتراست اللي بيحقق إحساس ممتع جدا سمعيا، خصوصا إن الجملة التانية بتتقال بصوت الأكورديون الاسكندراني، واللي بيدينا إحساس بالجو التسعيناتي. وترجع تستلم تاني الوتريات من الأكورديون وتقول نفس الجملة بس على إيقاع الملفوف، ويتغير دور الأكورديون هنا علشان يقول مع البراس ودود على اللحن. في آخر جزء من جملة الأكورديون بيقول جملتين زي بعض في نفس الوقت، بس واحدة فيهم على درجة حادة أكتر. دي الجملة اللي بنسمعها بشكل صريح، ودي نفس الجملة بس على درجة حادة، ومع بعض بتكون دي النتيجة. وفي نهاية الفكرة إيه؟ ترجع آلة البراس تقول الدور اللي كانت بتقوله في بداية التتر، إيقاع ثابت بيمهد للفكرة بيه. الفكرة بيه عبارة عن جملة واحدة بتتكرر 4 مرات، كل مرة بتتقال بتنويع مختلف عن اللي قبله. وهنا بيتغير المقام من النهوان لمقام شرقي أكتر وهو مقام البياتي. مش بس كده، في كل مرة بينهي فيها المؤلف الجملة بيطعم المزيكا بمقام الصبر. كمان بيتغير الشكل الإيقاعي من إيقاع اسمه الملفوف لإيقاع تاني اسمه الصعيد، ومعاه الأكورديون بيترجم الإيقاع بصوت خفيف. أول جملة بتقولها آلة الفايولين، ومعاها الأكورديون اللي بيقول ردود بسيطة. وفي المرة التانية بتغني الجملة أغلب الآلات زي الوتريات والأكورديون، وبيزيد عليهم العود والناي. المرة الثالثة بتقولها قد الناي، وبترد عليها الوتريات والبراس. في المرة الرابعة والأخيرة ترجع الآلات كلها تغني الجملة، بس المرة دي التفاعل بيكون أقوى، وده بيبان في أسلوب العزف.
ومع نهاية الفكرة دي بيعرض المؤلف جملة واحدة من الفكرة ايه علشان يرجعنا تاني لمقام النهاية، ويستعد لبداية الأوترو، واللي مع بدايته بتكون المزيكا على هيئة نغمات طويلة بيقولها الأكورديون والعود والوتريات، ومعهم المبتهل اللي كان بيقول الابتهال في أول التتر. وتنتهي المزيكا بسلم بتلعبه الوتريات مع البراس، فهتلاقي الوتريات والعود بتلعب السلم بتدرج صاعد للصوت الحاد، عكس البراس اللي بتقول السلم بتدرج هابط، وبتكون دي نتيجتهم مع بعض. خلصنا الشرح، نيجي بقى لرأيي واللي بيمثلني بشكل شخصي وعادي جدا نختلف أو نتفق عليه. التتر قدر يعبر عن العصر والمكان وأحداث المسلسل، سواء بالابتهال في أول المزيكا أو اختيار الآلات الإيقاعية أو توظيف المقامات. التنوع في الإيقاعات والمقامات رغم بساطته كان جميل جدا. وليه بقول رغم بساطته؟ ما يمكن ده سبب جماله. خلصنا التتر؟ خلاص؟ امال حضرتك فاكر ايه يعني؟ تعالوا بقى عايزكم في كلمتين. شفت أكتر من تعليق بيطلب مني ننزل حلقات أكتر في وقت أقل. طيب في الأول كده يهمني تكونوا عارفين إني مبسوط جدا بالمجهود اللي بعمله. طبعا بحب مصر، بحب مصر، وحضرتك بتحب مصر طبعا. والفترة بين الحلقة واللي بعدها هي فترة إعداد المحتوى نفسه، هو يوم واحد ريست بس بعد كل حلقة. وده لأن أي حاجة بتسمعوها أو بتشوفوها على الشاشة، سواء مزيكا، سكريبت، إضاءة، انسيرتس، جرافيكس، كل ده بعمله بإيدي حاليا. انا اغيب زي ما انا عايز يا هموش. انا ما بغيبش كده يا انت. انا بغيب عشان افنن، عشان ارسم، عشان اخطط. انا شغلتي شغلة مزاج يا استاذ، مش لعب عيال. ولأن أي حاجة غير المزيكا تعتبر تجربة جديدة ليا، فتقريبا كده بذاكر قبل ما أعمل أي حاجة عشان المحتوى يطلع بشكل كويس. والحمد لله كل مرة بصلح حاجة غلط كنت بعملها وببوظ حاجة جديدة. بس أكيد بإذن الله الوضع ده مش دايم، في خطوات كتير بيتجهز لها علشان الإنجاز يكون أسرع. طب هل مستعد أقلل الجودة والأفكار علشان ألحق الترند وأقلل الوقت؟ بصراحة شايف إن لو عملت كده هبقى بقدم محتوى ما يستاهلش دعمكم اللي هيكون بلايك وسبسكرايب. ما أنا مشتغلش أسبوعين 3 وما تعملش لايك وتشترك في القناة. أنا اتمرمنت أوي يا راضي، أنا اتمرمنت. سيب لي رأيك في الكومنتس واقترح علي أفكار. مفيش تعليق ما بقراهوش، يعني تعليقك هيساعدني في اختيار مواضيع الحلقات الجاية. سلام. حبيت احتفل معاكم بأول 1000 سبسكرايبرز، وقررت اعمل جيف اواي على فايلن من براند ايطالي. كل اللي محتاجه انك تكون مشترك على القناة وتسيب لي كومنت تقول لي رأيك عن الحلقة. السحب هيتم اول ما القناة توصل ل 5000 سبسكرايبر. بس كده.